Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous vous portez bien. Bienvenue dans une nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube Prof Naïm. Alors كيف ما كتشوفوا معايا اليوم ان شاء الله غنحاولوا نديروا la correction d'un examen régional du première année du bac، بطبيعة الحال le roman étudié La Boîte à merveilles، يعني سنة 2024، جهة كلميم واد نون. Donc l'extrait بطبيعة الحال مأخوذ من le chapitre 1. Donc اليوم غنشوفوا هاد l'exemple ديال هاد l'examen régional وغادي نحاولوا نعرفوا كيفاش غادي نجاوب على الاسئلة اللي كيتعطاوني، حيت كيف ما قلنا déjà من قبل انه donc la plupart des élèves كيقول لك راه عطيت الجواب الصحيح ولكن malheureusement ما خديتش la note اللي كنت كنتوقع. Donc اليوم ان شاء الله غنحاولوا نعرفوا كيفاش انا كتلميذ الاولى بكالوريا غنجاوب في l'examen régional ديالي وكيفاش نقنع المصحح اللي غيصحح لي الورقة ديالي. و donc نبدا على بركة الله. اول حاجة هو غنحاولوا نقراو l'extrait، نحاولوا نفهموه. Donc نصيحة اوليه هو انكم قبل ما تبداو تجاوبوا عافاكم على les questions اللي عندكم في ال régional، حاول ما امكن تقرا le texte donné 3 fois ou plus. غادي نبداو الشرح ديال Le soir, tout abrité du sommeil. يعني هنايا bien sûr celui qui parle, c'est le narrateur enfant، سيدي محمد. قال لك بانه في الليل يعني صافي يعني كان جا النعاس et cetera، كان غادي ينعس. Mais donc j'entendais mon père monter l'escalier، ولكن كاين كيتسنى الاب ديالو انه يدخل. Bien sûr الاب هنايا شكون هو؟ هو المعلم، معلم عبد السلام، puisqu'il travaille. Donc كان كيدخل donc après la prière de العشاء، كيف ما شفنا، يعني من بعد صلاة العشاء عاد كيدخل المعلم عبد السلام. Donc il entra selon son habitude، يعني دخل الدار كيف ما العادة ديالو. Se dirigea vers son matelas, pardon, posé à même le sol، يعني مشى وتوجه نيشان الفراش ديالو فين كيجلس دائما. Ma mère prépara le souper, posa donc la table ronde, le plat de ragoût et le pain. Donc هنايا la maman بطبيعة الحال donc elle fait la préparation de dîner، يعني وجدات العشاء et cetera، حطات la table ronde et cetera، كيف ما شفنا. On a vu donc la description de cette table pas mal de fois. Donc, on sentit qu'elle boudait. Donc, هاد elle هادي renvoie bien sûr à لاله زبيده. Donc qu'elle boudait, ça veut dire كتبان اليوم يعني ماشي هي هادي، كيبان عليها القلق. Mon père se mit à manger sans poser de questions، يعني الاب المعلم عبد السلام بدا كياكل بلا ما يطرح حتى سؤال، واخا شاف لاله زبيده انها ماشي على الطبيعة ديالها. Donc ma mère boudait toujours، يعني الام مازال على الملامح ديالها كيبان انها مقلقه. Puis il éleva brusquement la voix et dit. Donc هنايا il, bien sûr دائما هاد il du féminin راه بطبيعة الحال هنا لاله زبيده. فاش ما داهاش فيها المعلم عبد السلام، يعني بدا كياكل ما حط لها سؤال لا والو، شنو كاين، شنو واقع، وهي زعما وهي تبدا تدوي بواحد الصوت اللي هو مرتفع. Ne te fait rien à toi. Donc قالت المعلم عبد السلام بانه هذا الشيء اللي واقع ما كيعني لك حتى شي حاجه. Donc qu'on nous traîne dans boue، يعني فاش كيمرمدونا في الارض. هاد on هادي غنعرفوا من بعد على من كتعود هاد on هادي. Qu'on nous insulte، فاش كيعايرونا. Qu'on insulte nos nobles origines، فاش كيعايروا لينا الاجداد ديالنا والاصول ديالنا et cetera. Nos ancêtres اللي هما الاجداد. Qui faisaient trembler les tribus، اللي كانوا يعني غير كتسمع السمية ديالهم كيتخلعوا القبائل الاخرين، يعني كانت عندهم واحد المكانة وواحد la place donc à l'époque في la société. Te fait rien que les gens de basse extraction tentent de souiller، يعني هادشي بطبيعة الحال انت راه ما كيعني لك والو، واخا يعايرونا واخا يتخاصموا معنا et cetera. Convenante، يعني بشي هضره اللي ما هياش et cetera. Notre famille qui compte parmi ses morts des hommes courageux، يعني كيعايروا la famille ديالنا ولا العائلة ديالنا. بطبيعة الحال هنا كتمدح في الاصول ديالهم، قالت هنايا بان العائلة ديالها كانت كتكون يعني من الرجال اللي هما شجعان et cetera. Des chefs، يعني ناس اللي عندهم بلاصة كبيرة في la société. Des saints، يعني هنايا des marabouts et cetera، يعني الاجداد ديالها كانوا بحال الشرفة et cetera، يعني et des savants، يعني علماء. Donc هنايا لاحظتوا هنايا كتكون هنايا عندنا واحد la description bien sûr valorisante ديال هاد les ancêtres ديال لاله زبيده. Toujours silencieux، بطبيعة الحال هنا شكون اللي toujours silencieux ما كيهضرش؟ هو المعلم عبد السلام. Mon père continuait à manger. كما شفنا ان المعلم عبد السلام راه ما تسوقش لاله زبيده لحد الساعه، ولكن ما بدا كيكمل الماكلة ديالو. Donc ici ma mère recommença. Commencer قلنا هي بدات، recommença عاودت بدات من جديد، يعني ملي المعلم عبد السلام بطبيعة الحال ما تسوقش، ما داهاش في الهضرة اللي كتقول، غادي تعاود تبدا. Donc oui, tout cela ne te fait rien، قالت ليه بطبيعة الحال هذا الشيء راه ما كيعني لك حتى شي حاجه. Que ta femme subisse tous les affronts، يعني واخا مراتك تعرض يعني للمجموعة ديال الاهانات et cetera. من طرف من؟ بطبيعة الحال غادي نعرفوا من طرف من. Ton appétit n'est pas ou bien non n'est pas, pardon, affecté et tu manges comme à l'ordinaire. قالت لي بان الشهية ديالك رغم هذا الشيء اللي واقع ما تاثراتش وكتاكل عادي بحال ما واقع حتى شي حاجه. Moi, j'ai tellement de peine sur le corps que j'aurais. que je mangerai plus jamais de ma vie. قالت ليه ولكن انا حيت بطبيعة الحال قلبي مجروح وخاطري ما هواش، عمري مازال غادي ناكل في حياتي كامله. Donc الا لاحظنا هنايا راه il s'agit de l'hyperbole, donc on a une sorte d'exagération. ما تاكلش toute la vie, donc هنايا عندنا une exagération اللي كتبين بانه à quel point هاد لاله زبيده هادي مأثره وبقى فيها الحال، يعني بدات كتبكي et cetera, à chaudes larmes، يعني وبدات كتذرف دموع اللي هي حاره، يعني بسبب اش؟ بسبب ان عبد السلام ما داهاش فيها وحسات بالحقره. Gémissait, se lamentait, se donnait de grandes claques sur les cuisses. Donc هنايا بدات كتنخسس et cetera، وبدات كتغوت، بدات كتضرب براسها بطبيعة الحال. Donc هنا الا لاحظنا la figure de style dominante, bien sûr, donc il s'agit d'une soit gradation, donc croissante ياك، ou bien énumération, bien accumulation, puisqu'on a le même champ lexical. Chantait sur un air monotone et combien triste tous les malheurs qui l'avaient frappée. يعني بدات كتغوت وتبكي بحال كتغني واحد الاغنية اللي هي حزينه. Énumérait les insultes qui l'avaient reçues. يعني بدات كتحسب وتفكر كاع دوك المشاكل وداك المعيار اللي تعايرات من قبل, les épithètes dont elle l'avait gratifiée. يعني وبدات كتهضر عاوتاني على هادوك النعوت اللي نعتوهم بها. Recommençait intarissablement la panégyrique de ses ancêtres qui par la même occasion se trouvait pansée. Donc هنا بدات عاوتاني كتمدح في هادوك العائلة ديالها والاصول. Mon père, donc rassasié, but une gorgée d'eau. يعني الاب ديالو هنايا شبع، كلا وشبع et cetera، شرب جغيمه الماء. S'essuya la bouche، يعني مسح la bouche ديالو. Tira à lui un coussin pour s'accouder et demanda الهضره: donc avec qui t'es-tu encore disputée؟ يعني هنايا donc il s'adresse sa femme، سول لاله زبيده مع من ضربتي عاوتاني. هاد encore كتعني ان لاله زبيده elle a l'habitude de disputer avec les autres، يعني موالفه كتضارب مع الناس الاخرين. La phrase eut sur ma mère un effet magique. Donc هنايا فاش تفاعل معها المعلم عبد السلام بحال تفاجات وصافي ارتاحت شويه. Donc elle cessa de pleurer، وحبسات من البكا. هنايا علاش كنهضروا؟ اش من dispute؟ On a parlé donc de la dispute entre لاله زبيده et رحمه à cause du jour de la lessive. يعني كنهضروا على نهار تخاصمت لاله زبيده ورحمة على اليوم بين طبيعة الحال لاله زبيده مولفه انها كتصبن الاثنين، جات رحمه وخدات لها الدور ديالها. يعني on passe maintenant aux questions. بطبيعة الحال غنقراو سؤال جواب، donc la correction ديال هاد l'examen. Donc complétez le tableau suivant. Bien sûr, donc celui qui a écrit الرواية اللي تخدمنا l'extrait هو احمد الصفريوي. L'œuvre هي La Boîte à merveilles بطبيعة الحال. Le roman, c'est un roman autobiographique puisque le narrateur, c'est lui-même le personnage principal, et le siècle قلنا كيف ما شرحنا في هذاك les tableaux اللي خليت لكم في la chaîne هو le 20e. Donc la deuxième question: d'après votre lecture de l'œuvre, répondez, pardon, aux questions suivantes. يعني من بعد القراءة ديالك الشاملة، يعني هنايا في ال régional كيبنيو على اساس انكم قريتوا الرواية en général، ولكن بطبيعة الحال كيف ما قلنا انه ما عندكمش دابا le temps انكم تقراو يعني ورقة بورقه et cetera، فحبذا انكم تاخذوا les résumés وتقراوهم مزيان وتفهموا de chaque chapitre. Donc هنايا d'après votre lecture de l'œuvre, répondez aux questions suivantes: qui la mère du narrateur s'était-il disputée؟ يعني مع من هاد la maman du narrateur يعني دابزات؟ Donc هنايا avec qui، دائما فاش كتلقاو هاد qui هادي، يعني هنايا راه كنقلبوا على la personne، على واحد الشخص، d'accord؟ هاد qui دائما remplace un sujet، راه déjà شفناها في la relative ان qui remplace toujours un sujet. بطبيعة الحال هنايا كيف ما كتلاحظوا انا راه عطيتكم الجواب directement، mais نتوما فاش غادي تجاوبوا غتقولوا donc la mère du narrateur est disputée ou bien était disputée avec رحمه. La troisième ou bien la question B, donc هاد la question deux راه بطبيعة الحال هي بحال la situation de passage. Alors donc B, quelle était la cause de cette dispute؟ يعني ما هو السبب ديال هاد الشجار؟ La dispute هي le conflit ou bien le combat، هو الشجار. Donc رحمه a fait la lessive. دائما قلنا la cause de cette dispute يعني كتجي مورا la question. Donc la cause de cette dispute, c'est que donc Rahma a fait la lessive le lundi, le jour consacré à لالا زبيده، يعني خدات الدور ديال لالا زبيده. علاش كانت هاد la dispute هادي؟ La troisième question: quand et où se passent les événements de ce passage؟ Quand, donc هنا راه عندي deux questions composées، يعني ردوا البال انه parfois واحد la question راه كتحتوي على شقين. Donc هنايا quand, ça veut dire on cherche le temps, où, on cherche le lieu، يعني فين وامتى وقعت l'action ديال l'extrait ديالنا. بطبيعة الحال الا رجعتوا l'extrait غتلقاوه بادي ب le soir, donc le soir. À quel lieu? بطبيعه الحال فين غيكون سيدي محمد هو la maman ديالو المعلم عبد السلام؟ بطبيعه الحال في la maison qui est la maison de la voyante ou bien دار الشوافه. راه قلنا la شوافه هي la voyante, c'est la même chose. De ce passage se passe le soir à la maison de دار شوافة ou bien la voyante. بحال بحال. Numéro 4, répondez par vrai ou faux et justifiez votre réponse à partir du texte. Donc هنايا راه عندنا عاوتاني في هذا السؤال 4، هذه هي l'analyse. L'analyse منين بدات لينا؟ من السؤال 3, d'accord? Donc السؤال 4 قال لك جاوب بصحيح او خطا مع تعليل جواب من النص. غادي تعطيه العبارات من النص، ما تجي تجيب شي حاجه ما كايناش. Alors, le narrateur dormait pendant la conversation de ses parents. قال لك واش le narrateur نعس، كان ناعس فاش كان الحوار ما بين لاله زبيده والمعلم عبد السلام؟ بطبيعه الحال كيف ما شفنا لا، بطبيعه الحال حيت هو اللي كيدير لينا la description, donc c'est faux. La phrase qui sous-montre, يعني الجمله اللي كتدل على هادشي هذا: il se souvient de tout ce qui s'est passé، يعني كان حاضر وكيتذكر اشنو وقع بالضبط ديك الليله ديال la dispute avec رحمه. La mère parlait à haute voix. قال لك واش la maman لاله زبيده كانت كتهضر بصوت مرتفع؟ Donc c'est vrai. اشنا هي la phrase اللي كتبين ان مرتفع، كتدوي بصوت مرتفع؟ Donc الا رجعتوا l'extrait غتلقاو هاد l'expression هادي: puis elle éleva brusquement la voix، يعني فجاه رفعات الصوت ديالها. بحال حنايا مازال دائما في la phase de l'analyse، يعني التحليل. Quelle était la réaction du père face au comportement de la mère? Justifiez votre réponse par un indice tiré du texte. يعني اشنا هي ردة الفعل هنا؟ Réaction هي ردة الفعل ديال المعلم عبد السلام اللي هو le père، هي ردة الفعل ديالو مقابل التصرفات ديال la maman اللي هي لاله زبيده. بطبيعه الحال خصنا نعطيو la justification, un indice، يعني واحد الحاجه اللي كتدل، واحد الدليل على هاد la réaction ديال المعلم عبد السلام. عندنا هنايا ممكن نقولوا la réaction du père face au comportement de la mère: l'indifférence، يعني ما مسوقش ليها، غير مبالي. L'indifférence كتعني اللامبالاه. Donc la phrase كيف ما قلنا دائما كنرجعوا l'extrait، راه كيطلبوا لكم هادشي du texte. الا لقيتو du texte يعني راه عندكم الاجوبه في النص، ما غتجيبوش شي حاجه من راسكم. Donc toujours silencieux, mon père continuait à manger. دائما يعني الاب في الصمت وكمل الماكله ديالو عادي، اللي كيبين انه indifférent ou bien donc calme ou bien froid، يعني كيتعامل بطريقه اللي هي calme، ثقيل، ما كيتفاعلش دغيا. La question numéro 6: لالا زبيده était fière de ses origines. Relevez dans le texte deux indices qui le montrent. بطبيعه الحال هاد la question كتقول بان لاله زبيده كانت كتبان بانها مفتخره بالاصول ديالها. حنا باش نبينوا هاد الافتخار هذا اللي هي la fierté خصنا نجبدوا بعض العبارات اللي كتدل على هذا الشيء من النص. بطبيعه الحال عندنا بزاف ديال العبارات، ولكن حنا ممكن نقولوا ان nobles origines، يعني les origines ولا الاصول ديالنا الشريفه. بطبيعه الحال notre famille qui compte parmi ses membres des hommes courageux, des chefs, des saints et des علماء و يعني شرفاء et cetera. Donc هادو عبارات اللي كتدل على هاد la fierté ديال لاله زبيده. La question 7، بطبيعه الحال هاد la question ديال le champ lexical ou bien les registres littéraires, les figures de style كتكون غالبا، فردوا البال عفاكم، l'effet de langue. هذا هو l'effet de langue، يعني انه في les questions ديال l'analyse دائما كنلقاو l'introduction de langue ou bien de leçon de la langue، دائما غتلقاو شي حاجه عندها علاقه بدروس لغويه. Relevez dans le texte quatre termes appartenant au champ lexical de la tristesse، يعني استخرج من النص اربع كلمات او عبارات كتدل على la tristesse اللي هو الحزن. بطبيعة الحال عندنا بزاف، ممكن نعطيهم sanglots, pleurer, malheur, pardon, larmes. Question numéro 8. Nos ancêtres qui faisaient trembler donc les بحال هاد la phrase اللي entre، سواء الا لقيتوها entre parenthèses bien entre guillemets، راه كتعني ان هاد la phrase هادي ماخوذه من النص. يعني هنا الاجداد ديالنا كانوا كيخوفوا les tribus ولا القبائل. هنا la figure de style reconnaissez-vous dans cette phrase? يعني اشنا هي la figure de style اللي بانت لكم نتوما هنايا بطبيعه الحال في هاد la phrase هادي؟ واش غنقولوا antithèse؟ واش عندي l'opposition ديال شي terme هنايا؟ عندي l'opposition de deux termes ولا لا؟ بطبيعه الحال ما عنديش l'opposition هنايا. Ou bien l'hyperbole؟ واش كاين عندي شي exagération؟ بطبيعه الحال oui, c'est l'hyperbole. علاش؟ حيتاش عندي une sorte d'exagération، يعني هاد الام هادي كتمدح في الاجداد ديالها بطريقه اللي فيها المبالغه. هنايا علاش ما اعتبرناهاش personnification؟ حيت هاد les ancêtres هما ce sont des personnes، وبالتالي هاد الفعل اللي هو faisaient trembler راه بطبيعه الحال جاي معاهم، يعني ما لصقناش هاد الفعل لشي objet ولا شي حيوان ولا شي حاجه اخرى من غير الانسان. ممكن نقول انه عندي l'hyperbole. Dernièrement, les questions de réaction. دائما في la vidéo ديال اللي شرحت فيها الاطار المرجعي. راه هو السؤال 9 و10. كيكونوا هنا des questions اللي عندهم علاقه لكم فيهم الراي الشخصي ديالكم بطبيعه الحال. Alors donc la question 9, لالا زبيده et sa voisine. Sa voisine هنايا هي الجاره، على من كنهضروا؟ على رحمه. Donc se sont insultées. Que pensez-vous de ce comportement? يعني هنا تعايروا وضربوا بيناتهم، اشنو الراي ديالكم في هاد le comportement؟ يعني عطيتكم غير مثال، ممكن نتوما ديروا الراي الشخصي ديالكم باي طريقه. Le plus important, c'est que vous خصكم دائما تستعملوا هاد les expressions هادي: pour moi, à mon avis, personnellement, donc de ma part, de mon côté. راه عندنا بزاف ديال les expressions ديال اللي كيعبروا على الراي الشخصي ديالي. Donc pour moi, il s'agit d'un comportement inconvenable parce que sont deux femmes matures et en plus elles sont des voisines. يعني هنايا كنقول في الراي ديالي انه هذا ال comportement هذا راه غير مسؤول. علاش؟ حيت هما جوج ديال النساء اللي matures، يعني كبارين وبعقلهم et cetera، وزياده على ذلك كيبقاو جيران، بالتالي ما خصهمش يكون هاد la dispute هادي وما خصش يكون هاد les insultes هادو. Donc هنايا je suis contre. Dernière question اللي هي دائما question de réaction او لا تفاعل ديالك انت. Donc هنا كنطلبوا التفاعل ديالك انت، اشنو فهمتي، واش قادر تعطي كيف ما كنقول لكم دائما الراي الشخصي ديالكم. Préférez-vous habiter dans un appartement ou dans une maison indépendante? Justifiez votre réponse par un argument. يعني هنايا حتى هو سؤال ديال la réaction، واش كتفضل انك تسكن يعني واحد l'appartement يعني partagé بحال دار الشوافه la voyante، يعني يكونوا معاك الجيران et cetera، او لا تسكن في واحد la maison اللي هي مستقله؟ Justifiez votre réponse par un argument. يعني خاصك تقول مثلا oui ou non, d'accord, وتعطي على. Je préfère habiter dans une maison, pardon, indépendante. يعني انا كنفضل، je préfère، هذا حتى هو هذه حتى هي c'est une expression d'opinion. فانا كنفضل نسكن يعني في هذا المنزل اللي هو مستقل pour être à l'abri des problèmes، يعني باش ما نكونش يعني عرضة للمشاكل، vivre dans une indépendance totale، ونعيشوا في استقلالية تامة. Donc هذا هو بطبيعة الحال الجواب على هذا الامتحان هذا. Donc شفنا كيفاش ممكن نجاوبوا على هاد الاسئله هادو. نصيحه اخرى، دائما قلنا كنقراو الاسئله كامل وكنعاودوا نقراوهم. علاش؟ حيت parfois des questions اللي ممكن انهم soit ياكدوا ليا واحد الجواب اللي انا جاوبت عليه ولا يرفضوا. Et voilà donc concernant cette vidéo. Donc اليوم شفنا هاد l'examen régional، مره غنحاولوا، اليوم شفنا la boîte à merveilles، في la vidéo الجايه ان شاء الله غنحاولوا نجاوبوا على امتحان ديال اونتيغون، ومن بعد غنشوفوا un examen ديال le dernier jour d'un condamné. Merci pour votre attention et à la prochaine vidéo.